بسم الله وعلى بركة الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الاتوميستيك على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. دونك هذه هي الحصة تكميلية الحصة الفايتة بالنسبة للشابتر 3 موديل كوانتيك، لأنها الحصة الثانية بالنسبة للشابتر 3 موديل كوانتيك. مزيان، هاد الحصة مهمة بزاف وراه ساهلة وبسيطة، وهي أهم حصة تقريبا في هاد البارتي ديال الشابتر 3 إلا فهمتيها. دونك من بعد ما تلقاش مشاكل في موديل كوانتيك. غادي نديرو واحد الرابيل بالنسبه للحصه الفايته. شنو قلنا؟ الا بقيتو عاقلين في موديل كلاسيك اشنو كنا كنقولوا ان عندنا واحد النوعيو، يعني موديل دو بور قال لك ان عندنا واحد النواه والالكترون كيدور على هاد النواه. مزيان، هادشي في موديل دو بور. في الحصه الفايته دخلنا موديل كوانتيك. مزيان، موديل كوانتيك اول عالم هضرنا عليه وهو العالم بروكلي، دي بروكلي. اشنو قالنا هاد دي بروكلي؟ قالك ان الالكترون عنده جوج شخصيات، يعني عنده جوج سلوكات، سلوك تموجي وسلوك جسيمي، يعني كاركتر كوربيسكولير وكاركتر اونديلاتوار. يعني اش؟ يعني ان الالكترون يقدر يدير لنا واحد الحركه تموجيه. مزيان، هادشي اللي شفناه في الحصه الفايته نقدروا نديرو بحال هكا. مزيان، واشنو اكتشفنا واحد الغولاسيون باستخدام لي غولاسيون ديال اينشتاين، العالم اينشتاين وماكس بلون. اشنو قالك ان لاندا ما هي الا اش مقسومه على ام في، يعني لقى لنا واحد الغولاسيون ما بين ام وما بين لاندا، يعني لقى واحد الغولاسيون ما بين السلوك كوربيسكولير و اونديلاتوار. كاين لي بروف اللي كيرمزوا لها ب اش بي، حيت كنعرفوا ان ام في كتساوي لنا بي، و بي وهي لا كونتيتي دو موفمون، يعني لقى لنا واحد لا ريلاسيون ما بين لا كونتيتي دو موفمون و لاندا. مزيان، حيت الان كلشي مزيان. الو وراه جا العالم ايزنبورغ. شنو قالنا هاد ايزنبورغ؟ قالك ان الالكترون امبوسيبل اننا نحددو فين كاين الالكترون، غير الا كما قلنا الا سمحنا في واحد من هاد الحاجات، اما نسمحوا في لا فيتاس، اما نسمحوا في البوزيسيون. ما يمكنش نلقاوهم بجوج، ما يمكنش نلقى الفيتاس والبوزيسيون ديال الالكترون. باش نلقى الفيتاس خاصني نسمح في البوزيسيون، الا بغيت نلقى البوزيسيون خاصني نسمح في لا فيتاس. واستنتجنا واحد لا ريلاسيون ما بين هاد لا فيتاس وما بين البوزيسيون، وقالنا ان دلتا اكس فوا دلتا بي كتساوي لنا اش على ام على جوج ام بي، ماشي كتساوي بين اكبر او تساوي. مزيان، وهاد بي راه هي ام في، نقدر نكتبها ام في، يعني لا فيتاس ولا بوزيسيون. مزيان، وهنايا بدات كما كنلاحظوا اننا كنهضروا على لي بروبابيليتي، على الاحتمال، لان هنا كنهضروا على النسبه ديال الخطا او النسبه ديال غير التاكد. انا ما متاكدش دلتا اكس، وهي نسبه غير التاكد. شحال ما متاكدش ان البوزيسيون كاينه هنا، هي دلتا اكس، وهادشي شرحناه في الحصه الفايته. مزيان، جا العالم شرودينغر استنتجنا هاد الايكواسيون هادي اللي غتحلنا بزاف د المشاكل من بعد. مزيان، باستخدام هاد النتائج اللي لقاوهم العلماء ديالنا ايزنبورغ و بروكلي. ولكن نورمالمون الا جينا نشوفو راه كنعرفو ان بروكلي خدم لنا النتائج ديال اينشتاين و بلانك، يعني ان الا جينا نشوفو ان ايكواسيون هاد شرودينغر هذا دونك جمع افكار ديال هاد الربعه العلماء هما اينشتاين، بروكلي، ايزنبورغ وماكس بلانك. سي بيان، ونتجنا هاد الايكواسيون شرودينغر. الوغ باش ان هاد الايكواسيون دو شرودينغر نشرحوها، نديمونطريو عليها، نجبدو الحلول ديالها، دونك غادي يولي الكور ممل، وغادي يولي واحد الصعوبه في هاد الكور ديال الاتوميستيك، وغادي تلقى انك كتقرا واحد الحاجه اللي ما غاديش تحط في ليكزام،
لان باش نتعمقوا في هذه الايكواسيون دو شرودنجر خاصنا نهضروا على لا ميكانيك كوانتيك. واش تشوفوا حيت تقراو لا ميكانيك كوانتيك، لذلك نحاول انني ما نهضرش عليها حتى نساليو الكور ديال الاتوميستيك وندير واحد البارتي اللي كيهضر على هاد ليكواسيون دو شرودنجر اكسيتيرا، باش الانسان اللي كنبغى انه يبريباري الكور يبريباري معنا الكور. من بعد الا بغيت تزيد المعلومه على الايكواسيون دو شرودنجر غادي نزيدوها في اخر الكور ديال الاتوميستيك. مزيان، حنا اهم حاجه في هاد الايكواسيون دو شرودنجر غادي نهزو الحلول ديالها. يعني هاد البسي هي اللي كتسمى لا فونكسيون دو. اول حاجه هاد المعادله ديال دو شرودنجر شنو هي معادله كتصيغ كما كنقولوا كتوصف لينا الداله الموجيه، وذلك بتحديد سلوك جسيم. شكون هي الداله الموجيه؟ هي هاد اوميغا وهي لا فونكسيون اوند، كتسمى فونكسيون دو اوند. مزيان، لا فونكسيون دو اوند. هاد شنو كتعني هاد بسي هادي سي سامبلومون كتعني حاجه وحده، ان يمثل هاد بسي هادي الا ضربناها في او كاري، انت ضربناها في او كاري وضربناها في دي دو في، اشنو كتمثل لنا احتمال العثور على الالكترون في واحد الحجم اللي صغير بزاف. هاد دلتا في حيت كنديروا دي دو في يعني عندنا واحد الحجم كبير، حيت كنقولوا دي دو في يعني واحد الحاجه صغيره، يعني واحد الحجم مالو صغير بزاف، يعني احتمال اننا نلقاو الالكترون في ديك دلتا في ديك البلاصه الصغيره. يعني حيت نكتب لك ايبسيلون هي فين غادي يكون الالكترون، سهله فين غادي يكون الالكترون، يعني حيت نكتب سي يعني راه غادي يكون الالكترون هنايا. مزيان، وكل فونكسيون اون راه كنمثلوها بواحد لاكاز، وهاد لاكاز راه كتهز ماكسيموم 2 الكترون، 2 الكترونات، وهادشي غادي نشوفوه من بعد. مزيان، لي كاركتيرستيك المميزات ديال هاد بسي عندهم هما 3. عندك هما ان و ال وشنو اخر و ان و ال و ام، هما اللي غادي نشوفو دابا. هادشي حنا اللي غادي نركزو على ان و ال و ام. بحال قلتي هاد ان و ال و ام كيعطيوك الاحداثيات فين كاين هاد الالكترون. صافي، حنا نمثلوها بحال هكا. ولا شو معايا، عطيني بحال هاد النظره هذا، حيت نقولك ان هي واحد البلاصه، دونك حنايا كنقلبوا الالكترون في هاد البلاصه. مزيان، ان دونك راه كاين في هاد البلاصه، يعني ان راه كاين في هاد البلاصه. حيت نزيدو ال كنزيدو الاحداثيات ديالو، يعني ان راه كاين اكزاكتومون هنا، هذه هي ال. وحيت كنزيدو ام يعني اكزاكتومون حددنا المكان ديالو. انا بحال هاد التصور نبغيك انك تصورو. صافي، يعني اش يعني كاينه ان مزيان، هذا هو ليسباس ديالنا، كاينه ان هنايا. مزيان، وسط ان كاينه ال، وسط ال كاينه ام. صافي، دونك هاد النظريه بغيتك انا تفكر فيها. مزيان، الوغ ركز معايا مزيان. شكون هي ان، شكون هي ام، شكون هي ال، شكون هي ام؟ هادشي اللي غادي نشوفو دابا. الوغ غنمحيو هادشي وكل حاجه نشرحوها بوحدها. مزيان، الوغ نمحيو هادشي ونكملو. الوغ بالنسبه للناس، بالنسبه لهاد لو بوين هادي ما قلتهاش. اشنو قلنا ان الالكترون كيمشي بواحد الشكل تموجي، دونك بحال هكا. دونك هاد الشكل التموجي شنو كيشكلني واحد السحابه. هذه هي السحابه، حيت تبقى تشوفوا في الكره بقى يقول لك نياج الكترونيك. دونك هذه هي السحابه ديال الالكترون، كتسمى نياج الكترونيك. مزيان، هاد النياج الكترونيك دونك فيما كان واحد التكتف ديال النياج الكترونيك تما كيكون احتمال وجود الالكترون. دونك هادشي غنشوفوه من بعد وغادي نتطرقوا له من بعد. سي تري بيان. الوغ وهذوك دونك وكيكون هنا واحد الاوربيتال اتوميك اكسيك. هادشي من غنشرحو كامل من بعد، نحيو بعدا ونكملو بلا ما نخسروا المراحل ديالنا. الوغ غنبداو اول حاجه وهي النومبر كوانتيك برينسيبال. الوغ هاد ان هادي وهي اللي كتسمى لنا النومبر كوانتيك برينسيبال، كتحدد لنا جوج حوايج.
مزيان. دونك هادشي يقدر يعطيك في كيسيون دوك داكشي علاش كنكتبو. الوغ اول حاجه تقدر حنا انها تقدر انها تعرف لينا بلينيرجي موين ديال الالكترون بارابور ا نوايو. اول حاجه كتبوها هنايا ديفيني l'énergie moyen de l'électron par rapport au noyau. Par rapport à un noyau, c'est très bien. C'est bien. يعني حيت كنقولوا n ايكال واحد يعني كنهضروا على واحد النيفو انرجيتي، يعني واحد هذاك النيفو فيه واحد الانرجي معينه. مزيان، هذا هو المقصود بان كتحدد لنا واحد الانرجي معينه. وشنو كتحدد لنا؟ كتحدد لنا ثاني حاجه لي كوش باش خدامين شي سامبلومون ديفيني ان كوش الكترونيك. لي كوش فاش خدامين لي كوش الكترونيك نقدروا نسميوهم كوش الكترونيك او نسميوهم لي نيفو énergétique ou le niveau énergétique. C'est très bien. صافي شي حاجه بسيطه بزاف كتحدد لنا جوج حوايج. الوغ نمحيو هادشي وركز معايا مزيان. واحد الحاجه اللي مهمه، شكون هي ان؟ ها هي النويو عندها لي كوش الاول، لي كوش الجوجه، الثالثه كنا كنسميو هاد لي كوش عقلت كا ال ام ان اكسيتيرا. مزيان. او كنسميوهم نيفو انرجيتيك 1، نيفو انرجيتيك 2، نيفو انرجيتيك 3. دونك هذا كنا كنسميو ان ايكال 1، ان ايكال 2، ان ايكال 3. دونك هذه ان راه هي هذه نومبر كوانتيك برينسيبال، يعني كتحدد لنا اش من نيفو علاش كنهضروا. مزيان، سي تري بيان. الوغ نجيو نكتبوا هنايا هنا واحد الحاجه مهمه. اشنو قلنا ان كل نيفو يقدر يهز لنا واحد لو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات باستخدام لا ريلاسيون جوج ان او كاري. بقيتو عاقلين هادشي شفناه في الشابتر الاولى. مزيان، يعني الا نجي نشوفوا النيفو كا شحال غادي يهز لنا؟ غادي يهز لنا لو ماكسيموم هي جوج. علاش؟ لان واحد غنعوضوه بلاصه ان، واحد او كاري، واحد في جوج، يعني جوج الكترونات لو ماكسيموم. امبوسيبل هاد الكوش كا يهز لنا اكثر من جوج الكترونات. صافي، سي تري بيان. دونك نمحيو هادشي ونحاولوا اننا نكتبوا هادشي اللي قلنا. اشنو قلنا اننا هاد ان كتحدد لنا لي كوش كا ال ام ان او بي و كي و ار اكسيتيرا. المهم حنايا في الكور غادي نبقاو نحبسو هنايا. صافي، اغلبيه لي كور كيحبسو هنايا، يعني كا ال ام ان. مزيان. ولا لا ميم سيستيم الا بغيت تكمل راه نفس السيستيم، غير ركز معايا مزيان. الوغ بالنسبه كا كنشوفو النيفو انرجيتيك. كا هو النيفو انرجيتيك واحد، ال هو جوج، ام هو 3، هذا 4، هذا 5، هذا 6، هذا 7، هذا 8 اكسيتيرا. المهم وهو حيت يقول لك النيفو انرجيتيك 5، انت كتعرف انه ليكوش كا يعني النيفو الخامس. مزيان. وكنعرفوا ان النيفو جوج، دونك باش ان الالكترون يكون في النيفو جوج راه كيكون عنده طاقه كبيره باش يكون في النيفو. يعني حنا ماشي حنا الطاقه كتكبر، يعني باش يكون في النيفو ار ولا كيو ولا بي دونك خاصها تكون عند الالكترون واحد الطاقه كبيره بزاف. مزيان. قلنا ان لو ماكسيموم ديال نومبر دو الكترون بالنسبه للكوش الاولى، لو ماكسيموم ديال نومبر الكترون وهي باستخدام جوج ان او كاري، يعني نعوضوا واحد او كاري هي واحد في واحد، جوج هي جوج. غادي نعوضوا عاوتاني بالنسبه لكوش ال لو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات اللي غادي يهز هي نعوضوها بجوج، جوج او كاري 4 في جوج اكزاكتومون 8 ديال لي زيليكترونات. لا ميم جوج هنايا غادي نديرو 3 او كاري جوج هي 18 الكترون، وحنا ماشيين وكيتزادوا اعداد الالكترونات. مزيان، يعني هاد الكوش كا و ال نمثلهم بحال شي ضيو.
كدار صغيره ال دار كبيره عليهم اكسيتيرا. يعني تقدر انها تستقطب بزاف ديال الناس. دونك هذه تقدر تستقطب بجوج ماكسيموم، هذه 8، هذه 18 اكسيتيرا. وحنا طالعين دونك الا زدنا دونك غتعطينا 32 50 اكسيتيرا. مزيان، حنا قلنا اصلا نحبسو 32 الكترون. مزيان، حنا دونك هادشي اللي خاصنا نكونوا فاهمين حد الان في البارتي الاول. هادشي اللي قلت لك هو اللي خاصك تكون فاهم. نشوفوا البارتي الثانيه. البارتي الثانيه وهي النومبر كوانتيك سيكوندير ال. اشنو كيحدد لنا هاد ال؟ كيحدد لنا واحد الحاجه، كيحدد لنا انه كيديفيني لنا، كيعرف لينا السكوش. هادو كوش وراه كاينين السكوش. داكشي علاش قلت لكم ان هذه هي ان كبيره، هذه هي الكوش، ولكن راه كاينه السكوش دخل وسطها. هذه هي السكوش اللي غادي نسميوها ال. مزيان، دونك ديفيني لنا ديفيني سكوش دو ديفيني سكوش كوش. مزيان، شوف راه تقدر تلقى مكتوبه سكوش ولا سو نيفو او سو نيفو. سو نيفو دونك الاسماء كاين سو نيفو، نكتبوها هكا نيفو. سي تري بيان. مزيان، بقى يقول لك هنايا سو كوش الكترونيك، سو نيفو انرجيتيك. لان حيت كنهضروا على النيفو كنهضروا على الانرجي، كنهضروا على السو كوش راه الكترون فاش كايناش من كوش. مازال يعني هو كيعرف لينا السكوش فاش كاينين. دونك هذه هو ال. دونك سي تري بيان. دونك هادشي يقدر يعطيك في كيستيون دو كور اكسيتيرا. شكون هي ال؟ كديفين لنا السكوش سي سامبلومون ماشي تكتب له. مزيان، الوغ غتقول لي السكوش شكون هاد السكوش؟ كاينين حنا ندرسو 4 الانواع ديال السكوش اللي غادي نشوفو. مزيان، تبع معايا. الوغ غادي نشوفو واحد السكوش، غنشوفو لو تيب ديال السكوش. تيب نكتبوهم هنايا، لو تيب دو سكوش. السكوش هما 4. غادي نشوفو اس و بي و دي و اف. راه كاين جي اكسيتيرا، غير حنا غادي نحبسو حد اف. البروغرام كامل كيحبس حد اف. وإلا كملك البروف هذاك راه نفس لا تكنيك اللي انا خدم دابا كتخدم مع كلشي. مزيان، الوغ غنبداو بكوش اس وكوش بي وكوش دي وكوش اف. دونك عقل عليهم. عندك السكوش، عندك 4 ديال لي تيب بالنسبه للسكوش، اس و بي و دي و اف. الوغ ركز معايا باش نعرفو هاد لو كوش هاد نقولو كوش اس شحال من الكترون كيهز، هاد بي شحال من الكترون يقدر يهز لنا لو ماكسيموم، دي شحال من الماكسيموم، اف شحال من الماكسيموم اكسيتيرا. هادشي اللي غادي نعرفوه دابا. ركز معايا مزيان. الوغ غادي نكملو. الوغ نيفو كا شحال عنده من ان ايكال شحال الماكسيموم ديال الالكترونات؟ جوج. مزيان، الوغ ركز معايا. كاين واحد لا غولاسيون باش كنقدروا نحددو ال. دونك نكتبها لكم هنايا. ال كيكون محصور ما بين اش، ما بين 0 وما بين ان ناقص 1. صافي، هذا هو ال. سي تري بيان. الوغ غنبداو ب ان ايكال 1. الوغ الا كان ان ايكال 1 دونك ال اشنو غادي يكون محصور ما بين اش؟ ما بين 0 و 0. سي تري بيان. شكون لي نومبر محصور ما بين 0 و 0؟ ما كنهضروش على النومبر فيهم فاصله، حنا كنهضروا النومبر الصحيحه. يعني انه ما بين 0 و 0 هو ال ايكال 0. يعني ال كتساوي لنا 0. يعني اش؟ يعني ان ال هنايا دونك ال هنايا تساوي لنا غير 0. يعني عندنا اشنو؟ حيت قلت 0 يعني واحد، هنا كتبت 0 يعني عندنا واحد سكوش، يعني عندنا سكوش واحد. شكون هو 0؟ هو اس. هاد اس هذا هو اللي كنمثلوه بالصفر. صافي، مزيان. يعني صفر، يعني باش كنمثلو هاد الصفر باس، يعني هاد لا كوشكا عندها واحد اس. هاد اس هذا شحال من الالكترون يقدر يهز؟ بما انه هاد لي كوش الكترونيك الاولى فيها غير هاد لوربيتال هاد اس هذا اللي فيه غير هاد اس، هاد سكوش اس، شحال من الالكترون غادي يهز؟ جوج ماكسيموم. يعني اس دونك دابا عرفنا ان اس شحال كيهز من الالكترون؟ جوج. حيت شوف اس
تعرف ان لو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات اللي كيهز جوج. علاش؟ لانه كاين في لاكوش الاولى ولا كوش الاولى فيها غير جوج الكترونات، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات ديال اس راه كيهز جوج، ما كيهزش اكثر من جوج، ولكن يقدر يهز اقل من جوج، يهز واحد اكسيتيرا. مزيان. الوغ هذا دونك يعني ان هذا نقدروا نمثلوه اس، هذا فيه اس مازال لو ماكسيموم ديال الالكترونات جوج، ولكن واش كنبقاو كنسميو اس؟ لا، على حساب النيفو. هذا النيفو واحد كنسميوه واحد اس، كيتسمى واحد اس. سي تري بيان. دونك غادي نمشيو لنيفو نيميرو 2 ان ايكال 2. دونك غادي نعطيو واحد الريزومي في التالي اللي غادي يبسط لكم هادشي. ان ايكال 2 على 2، 2 ناقص 2 يعني واحد، يعني غتكون عندنا هنايا واحد. مزيان. دونك هاد ال هذا شحال من رقم يقدر ياخذ؟ يقدر ياخذ لنا صفر، يقدر ياخذ لنا واحد، صافي جوج ارقام يقدر ياخذ لنا صفر ويقدر ياخذ لنا واحد. يعني حيت كنجيو كلشي ال يقدر ياخذ لنا جوج صفر وواحد. مزيان. حيت كنقولوا صفر يعني ال كتساوي لنا صفر و ال كتساوي لنا واحد. حنا قلنا صفر هو اس، يعني صفر هنايا راه هو اس. مزيان. وواحد اشنو نقدروا نسميوه؟ واحد راه كيخاف من صفر، دونك واحد العنصر اخر غادي نسميوه بي. بي. مزيان. حنا عارفين اس انه كيهز جوج، ماكسيموم جوج. مزيان. بما انه ماكسيموم جوج، ها هو هاد الصفر كيهز لنا ماكسيموم جوج، بقى لنا واحد. شكون هو بي؟ شحال لو ماكسيموم اللي كيهز؟ غادي نشوفوا لو ماكسيموم ديال الالكترونات بالنسبه لكوش ال. لو ماكسيموم ديال الالكترونات بلا واش ال هو 8 ديال الالكترونات اللي كيهز، وحنا اس بعدا راه هز جوج، يعني شحال بقات 6 ديال الالكترونات. يعني هاد بي كيهز لنا لو ماكسيموم ديال الالكترونات هما 6، يعني بي ماكسيموم ديال الالكترونات هما 6. وحيت تشوف ال ايكال واحد، هذا كيعني انه بي. ال ايكال واحد بي، ال ايكال صفر اس، اكسيتيرا. دونك غنمشيو دابا ام لا ميم تكنيك. ان ايكال 3، اجي نعوضو هنا 3 ناقص جوج، 3 ناقص هي جوج، يعني ان ال يقدر ياخذ لنا صفر، يقدر ياخذ لنا واحد، ويقدر ياخذ لنا جوج. مزيان. الا خدا لنا ال صفر غادي يعطينا اس، ولكن هنايا هاد اس اللي هنايا شنو كتسمى؟ كتسمى جوج اس، وهادي كتسمى جوج بي، لان حنا في النيفو جوج في هاد الاولى اللي فات. مزيان. دابا عاوتاني حنايا في النيفو 3 ان ايكال 3، يعني هاد صفر ال ايكال صفر، يعني تعطينا 3 3 اس 3 كتسمى 3 اس 3، وهنا ال ايكال 1 كتسمى 3 بي و 6. ماشي 3 يعني ضرب، غير اسم كاسم، يعني باش كنعرفوا اش من نيفو. مزيان. وإلا كانت ال كتساوي جوج، باش غنعوضوها بالدي، يعني دي اشنو كتسمى 3 دي، ولكن هنايا دي شحال لو ماكسيموم ديال الالكترونات. فهمتوا التكنيك؟ دونك عندنا 18 الالكترون ياك اللي كتقدر تهز لنا هذا النيفو ام. مزيان. شحال غنقصوا لها؟ غنقصوا لها الالكترونات اللي غادي تهزو لنا اس و بي، يعني اس جوج و بي 6، يعني 6 7 8، يعني 8، يعني عدد لي زيكترونات يبقاو لنا 10 لي زيكترون، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات هذا هو اللي يهز لنا 10. مزيان. الوغ هنايا شنو عندنا؟ صفر 1 2. الوغ بالنسبه لان لا ميم تكنيك 4، شحال تهز لنا من الكترون؟ غنجيو هنا نعوضو 4 ناقص 1، يعني شحال غتكون 3. يعني ال شحال من قيمه عندها صفر، عندها واحد، عندها جوج، وعندها قيمه 3. مزيان. الوغ هنا بما ان عندها قيمه 3، ها صفر ها واحد ها جوج، اشنو غادي يولي 3. وهنايا راه كنهضروا على النيفو 4، يعني 4 اس 4 بي 4 دي، يعني اخر حاجه نسميوها اف. دونك هذه تسمى 4 اف. هاد اف هادي شحال لو ماكسيموم ديال الالكترونات؟ سي تري بيان لا ميم تكنيك. عندك شحال عندنا 32 الكترون كتهز ان ناقص هاد 3، دونك الا جمعناهم شحال غادي يعطينا 18، يعني ناقص 18 الكترون. دونك شحال تعطينا 14. دونك هادي كتهز لنا لو ماكسيموم ديال الالكترونات 14. مزيان. الوغ ركز معايا مزيان. الا جينا حنايا غير من هادو، اشنو قلنا حنايا؟ قلنا كل اوربيتال كنمثلوه بواحد الكاز، وهاد الكازا هادي كتهز لنا 2 الكترون.
ما يمكنش تفوت لنا دو الكترون. مزيان. يعني الا جيت نقول لك، حيت نقول لك اس، رسم لي اس، غتقول لي اس كتهز له ماكسيموم ديال جوج الكترون. الا جينا نبدلوها بكاز وحده، علاش؟ لانها كتهز لنا دو الكترون. مزيان. غنقول لك بي، غنقول لك شحال فيها من كاز، غتقول لي ساهله، نديرو 6 مقسومه على 2 تعطينا 3، تعطينا 3 د لي كاز. يعني نقدروا نبدلو بي ب 3 كاز، 3 د المربعات، حيث انه نقدروا نعمروهم كاملين. سي تري بيان. ها عندهم 6 لي زيليكترونات. لا ميم شوز دي شحال هي؟ 5. دونك غادي نمثلوهم ب5 د لي كاز. دونك لا ميم شوز اف 14 ديال لي كاز. يعني نقدروا نمثلو عفوا ماشي 14، 14 مقسوم على 2 يعني 7. يعني نقدروا نمثلوها ب7 د لي كاز. سي تري بيان. الوغ ركز معايا في هادشي مزيان، لان هادشي كيتحط في الامتحان خاصك تكون ضابطو. الوغ دابا نشوفو. دونك غادي نحبسو، قلنا نحبسو حد ان، اغلبيه نحبسو حد ان، دونك غنحبسو حد اف. دونك عطاتنا اف غنحبسو بغيت تكمل كمل صافي، راه كاينه جي اكسيتيرا، ولكن راه هنايا اغلبيه لي بروف كيحبسو هنايا. الوغ غنهضرو دابا النومبر كوانتيك مانيتيك. مانيتيك. شوف غنمحي هادشي ونعاودوه كامل وندير واحد الريزومي باش اننا نضبطو المسائل ديالنا كاملين. الوغ ركز معايا لانه هو الاخر باش اننا نفهمو الحاجه كامله. الوغ غنمحيو هادشي. اول حاجه قبل بعدا نسيت واحد لو بوين مهمه، ركز معايا. الاوربيتال اس. مزيان. اس نمثلو بالرسم الاتي. شوف معايا، كيكون على هاد الشكل، على شكل سفير. مزيان. حيت كنقولوا على شكل سفير هو يعني ان الالكترون احتمال انه يكون في هاد السفير. اكزومبل، ركز معايا مزيان. دونك عندي انا النوايو فين كاينه وسط واحد السفير، فهمتي؟ كاينه النوايو بحال قلتي النوايو هنايا، النوايو راه داخل ديال السفير والسفير داير بحال هكا. اكزومبل باش سي تري بيان. دونك هذه هي النوايو، هذا هو السفير. دونك المحيط ديالو هناك فين كاين الاحتمال وجود الالكترون. سي تري بيان. غير هنا كيكون احتمالات مختلفين. يعني اكزومبل، ركز معايا. الا قلت لك احتمال اللي بالاحمر هنايا، يعني في هذه البلاصه، هذا المحيط، حنا كنهضروا على المحيط هنا، هذه البلاصه هذه احتمال كبير انه يكون الالكترون هنايا. مزيان. حيت كنقول لك هذا هنايا كيكون هنايا عاوتاني شويه احتمال صغير شويه على الاحمر، وكاين الاحتمال الاخر كاع هو هذا اللي في التعليل اللي غنديروه بالزرق. هذا احتمال ضعيف انه يكون الالكترون هنا، حيت هنا كنهضروا على لي بروبابيليتي، احتمال، ماشي كنقولوا ان الالكترون اكزاكتومون كاين هنايا. فهمتي؟ دونك اس كيكون على شكل سفير. مزيان. وكاين عندنا الشكل الاخر وهو بي، دونك كيخالف على سفير. دونك غنحطهم لكم هنا الرسومات بالنسبه لبي ودي واف. دونك راه الرسومات كيختلفوا على فين غادي يكون احتمال الالكترون فين كاين. مزيان. والاسماء راه كيختلفوا، الاسماء ديال دونك كلشي غنحطو لكم هنايا باش ما نطولوش في الشرح. مزيان. دونك هاد لو بوين هادي بعدا باش ما نساوهاش، لان تقدر تلقى البروف حاطها لكم في الكور. نكملوا. الوغ شنو قلنا ان ال محصوره ما بيناش، ما بين ان موان ال، عفوا محصوره ما بين ان ناقص واحد والصفر. مزيان. عندنا واحد الحاجه هي ام، نومبر كوانتيك مانيتيك ام. باش نحددو ام حتى هي راه محصوره ما بيناش، ما بين ال وموان ال، لان عندها علاقه بال. علاش؟ لان قلت لك انا ديما في عقلك مثل هذه ان واللي وسطها كاينه ال، يعني لا باش نلقاو ال راه خاصنا نكونوا عارفين ان، وباش نلقاو ام خاصنا نكونوا عارفين ال. صافي، يعني واحد وسط واحد. دونك هذه هي الفكره اللي قلت لك انا دخلها لدماغك باش انه يجيك هادشي بسيط بزاف. مزيان. يلا ركز معايا مزيان. الوغ باش نحددو ام خاصنا نكونوا محددين ال، وباش نحددو ان خاصنا نكونوا محددين ان. نبداو ب ان. عندنا ان، دونك غنجي نكتبهم هنايا. الوغ عندنا ان ياك. دونك باش تسهل عليا نحط ان هنايا، ورا ان شنو نقدروا نحطو؟ كنحطو ال، نقدروا نحددو ال، ورا ال نقدروا نحددو ام. مزيان. ورا ام شنو نقدروا نحددو؟ غادي نقدروا نحددو ما يسمى بالنومبر، النومبر دو اوربيتال. نكتبو هنايا النومبر
دو اوربيتال مزيان. ورا النومبر دو اوربيتال السكوش، الاسم ديال هذاك السكوش. مزيان، غير ركز معايا راه هادشي كامل تفهموا. سي تري بيان. اول حاجه نبداو بالنيفو انرجيتيك 1. ها هو واحد. مزيان، كنهضروا على النيفو انرجيتيك 1. ركز معايا مزيان. النيفو انرجيتيك 1 يعني ال شحال غتكون عنده؟ ال محصوره، هادشي تذكير هذا باش فهمنا. واحد ناقص واحد صفر صفر، دونك ال غتكون عنده قيمه وحده هي زيرو. صافي، يعني ال غادي يكون عنده قيمه وحده هي صفر. مزيان. الوغ غنشوفوا ام محصوره ما بين اش؟ ما بين صفر و موان صفر. موان صفر هي صفر، يعني ام راه اكزاكتومون صفر، يعني عندها قيمه وحده، يعني ام عندها صفر. مزيان. هنايا راح حددنا الفونكسيون اون ديالنا، يعني لا فونكسيون اند هي وحده، هي ايبسيلون واحد صفر صفر واحد صفر صفر. حنا حددنا الفونكسيون اون ديالنا، ان هي واحد، ال هي صفر، ام هي صفر. مزيان. فونكسيون اوند باش كنمثلوها؟ بكاز وحده، يعني كنمثلوها بان كاز. سي تري بيان. الوغ هاد الكاز هادي لو ماكسيموم ديال الالكترونات شحال كتهز 2 الكترون لو ماكسيموم. مزيان. اشنو سميت هاد السكوش اللي كاينه هنايا؟ سميتها اس. علاش سكوش اس؟ لان كنهضروا على صفر، ال صفر، حيت كنقولوا ال صفر يعني اس، ال صفر اس. سي تري بيان. الوغ يعني صفر، دونك ديما الاحداثيات ديال واحد زيرو زيرو كنعرفوا ان ديما حيت كيكون زيرو زيرو كنعرفوا انها اس، يعني ولكن شنو كتسمى؟ واحد اس، كنسميوها واحد اس. سي تري بيان. لو ماكسيموم ديال الالكترونات نقدروا نمثلوها هكا جوج، يعني هي جوج الكترونات. مزيان. حنا النيفو ان حددناه، غادي نشوفوا النيفو 2. دو رصا غنحددو ال اللي هي الاولى. شنو غتعطينا صفر، جوج ناقص واحد، يعني ال شحال من قيمه تاخد صفر وتاخد لنا واحد، يعني عندها جوج قيم. دونك ال شحال تاخد لنا؟ ال غتاخد لنا صفر، ها هي صفر ولنا واحد، دونك صفر وواحد. دونك نبعدو شويه باش يعطينا داكشي. صافي، صفر والواحد. سي تري بيان. الوغ باش نحددو غادي نبداو اول حاجه هو الصفر. نشوفوا الصفر شنو غادي يعطينا. الا عوضنا ال بالصفر وصفر، حيت كتكون ال كتساوي صفر، يعني هنا صفر صفر، يعني ام تعطينا قيمه وحده صفر، يعني في اللحظه فاش كتكون ال كتساوي صفر فان ام شحال كتساوي صفر، ما عندناش مشكل. ولكن فاش ال كتساوي لنا واحد، يعني تعطينا واحد ناقص واحد ناقص واحد، يعني ان ال عندها شحال من قيمه؟ 3 القيم، يعني ان ام تقدر انه تاخذ لنا ناقص واحد، تقدر تاخذ لنا صفر، تقدر لنا واحد، لان محصوره ما بيناتهم. سي بيان. يعني غادي نجي انا لهنا نقول تقدر تاخذ 3 القيم، ناقص واحد صفر وواحد. دونك غادي نبدا انا بلي فونكسيون اوند اللي عندنا. لا فونكسيون اوند الاولى هي نمسح بسي، ها جوج هي جوج، غنبداو بصفر. صفر اشنو عطاتنا؟ صفر عطاتنا صفر، يعني عندي وحده. صافي، حيت كتكون فونكسيون اوند وحده هذاك يعني انها اس. صافي، وحيت كتكون ثلاثه هذيك يعني انها بي اكسيتيرا، على حسب لي كاز. راه شرحنا لي كاز دابا شويه. دونك بما انها وحده دونك كتعطينا كاز وحده. مزيان. وهاد كاز وحده كنعرفوا ماكسيموم ديال الالكترونات هي جوج. مزيان. والاسم ديالها اشنو؟ عطاتنا غير وحده، اوربيتال واحد، يعني تعطينا جوج اس. علاش سمينا جوج؟ لان في النيفو جوج. سي تري بيان. دابا لا ميم شوز بالنسبه لهذا، دونك هنا عندنا ثلاثه القيم دونك غادي يختلفوا ام، يعني غادي يكون عندنا ثلاثه ديال بسي. يعني البسي الاولى هي هذه، هي ركز معايا، عندها جوج واحد، ديما كيكون عندهم جوج واحد، وهنا ناقص واحد. البسي الاولى. كاينه بسي اخرى، شكون هي؟ هي جوج واحد صفر، جوج واحد زيرو. الثالثه هي اش؟ هي جوج واحد واحد، جوج واحد. اش كيعني هذا؟ كيعني انها كتكون من ثلاثه د لي كاس، يعني ان كل وحده كتعطينا كاس، يعني كتكون من ثلاثه د لي كاس. وحيت كنهضروا على ثلاثه د لي كاس، علاش كنهضروا على بي؟ عقلتوا عليها بي اللي قلنا له ماكسيموم الالكترونات كتهز 6، وكل كاس كيهز جوج، دونك هذه كتكون عندها 3.
يعني هذه بي، يعني شنو غادي نسميوها؟ الا جينا نسميو السكوش ديالها، نجيو لهنايا، ها هي السكوش ديالها هي شنو غنسميوها؟ غنسميوها بي. ولكن هنايا شنو غنسميوها؟ جوج بي، لانها في النيفو جوج، غنسميوها جوج بي. سي تري بيان، لو ماكسيموم ديال الالكترون اللي كانت هي 6. سي بيان، الوغ نمحيو هادشي ونكملو. دونك باش نمحيو هذا، الوغ نمحيو هادشي ونكملو. دابا نمشيو نيفو 3، نبعدو شويه باش يعطينا ليسباس. نيفو 3 مزيان. الوغ نيفو 3 غنحددو ال ديالو، ال محصوره ما بين اش، ما بين ان موان 1 وشنو اخر وصفر. مزيان، حنا نعوضو 3 هنا، 3 ناقص 1 هي جوج. دونك ال شحال عندها من قيمه؟ عندها 1، عندها 0 وعندها جوج. نرتبوهم 0 1 جوج، 3 د القيم. دونك هنايا نبداو بصفر. الوغ عندنا ان ام محصوره ما بين اش، ما بين ال و موان ال. الا بدينا بصفر صفر صفر، يعني ان ام في اللحظه فاش كتكون ال، ها هي في ال كتساوي صفر، دونك ام غتساوي لنا صفر، ما عندهاش شي قيمه اخرى لان صفر محصور على صفر صفر. الوغ ال الا ساوات لنا واحد، شحال تعطينا هنايا؟ تعطينا واحد وناقص واحد، يعني شحال محصور هنايا؟ ام تعطينا 3 د القيم، ناقص واحد وصفر وواحد. الا كانت ال كتساوي لنا 3 غتعطينا هنا 3 وهنا 3، عفوا وي 2، عفوا 2 غتعطينا هنا 2 وهنا 2. يعني شحال من قيمه تعطينا هاد ام هادي؟ شحال من قيمه؟ 5، يعني غتعطينا ناقص جوج ناقص واحد صفر واحد جوج، يعني 5 د القيم. دونك اجي نمثلوهم هنايا. يلا ركز معايا مزيان. الو غنبداو اول حاجه ب ال. شحال لقينا ال؟ 3 د القيم، يعني لقينا كتاخد لنا صفر واحد وجوج. مزيان، غادي نمشيو لاش؟ غنمشيو لام. مزيان، في اللحظه فاش سوات لنا صفر، ام شحال سوات لنا؟ سوات لنا صفر. في اللحظه فاش سوات لنا واحد عطاتنا 3 د القيم، يعني ناقص واحد صفر واحد. حيت سوات لنا جوج عطاتنا 5 د القيم، يعني ناقص جوج ناقص واحد صفر واحد جوج. مزيان. الوغ اجي نمثلو هادشي اللي درناه كامل. الوغ شوف شحال من اوربيتال يعطينا، شحال من فونكسيون اوند. الاولى 3 صفر صفر، يعني فونكسيون اوند وحده، يعني الاولى نبلاصيها 3 صفر صفر. دونك نشوفو كولور اخر. دونك ها هي بسي 3 صفر صفر. باش نمثلو هذا بكاز وحده سي تري بيان، لانه واحد عطانا واحد. مزيان، شحال لو ماكسيموم ديال الالكترونات؟ جوج. اشنو نقدروا نسميوه؟ سكوش. اشنو غادي نسميوه هاد لاكاز هذا؟ غادي نسميوه اس، لانه كاز واحد، لانه عطانا فونكسيون اوند وحده، غنسميوها اس. واش من نيفو 3، يعني 3 اس. مزيان، غنمشيو للاخرى. شحال تعطينا؟ كنحسبوا هنا 1 2 3، يعني تعطينا 3 ديال لو فونكسيون اوند. عطاتينا 3 ديال لو فونكسيون اوند، ديما تكون 3 1 فونكسيون 3 1 فونكسيون اوند 3 1. شكون اللي يتبدلوا؟ هادو تولي هنا ناقص واحد، هنا صفر وهنا واحد. 3 اشنو كيشكلوا لنا؟ كيشكلوا لنا 3 د لي كاس. مزيان، 3 د لي كاس اشنو كيعنيو؟ كيعنيو بي. باش نسميو هادي كنشوفوا اش من نيفو 3. بي لو ماكسيموم ديال الالكترونات اللي كيهز هو 6. صافي مزيان، لان عندك كل كاس كتهز جوج. سي بيان، نمشيو جوج. شحال من ايبسيلون غنلقاو؟ 5 على حساب ام هو اللي كيحدد لنا عدد لي ايبسيلون، عدد لي زوربيتال اللي غادي يكونوا عندنا. يعني هنايا شنو غادي يكون؟ غادي يكون عندنا واحد جوج 3 4 5. مزيان، غادي يكونوا متشابهين فاش؟ في 3 و 2. غادي يكونوا متشابهين في 3 و 2 فاش؟ في ان و ام، يعني 3 2 يكونوا متشابهين فيها. 3 2 3 2 3 2 3 2 3 2. فاش يتغيروا في ام هنا تولي عندهم ناقص جوج، يعني الاولى تكون ناقص جوج، جا ناقص واحد، الثالثه صفر، الرابعه واحد، الخامسه جوج. مزيان، شحال عندنا من كاز هنايا؟ 5 د لي كاز،
يعني تعطينا 5 لي كاس. مزيان، 1 2 3 4 5. اشنو شرحنا؟ شكون اللي كيمثل لنا 5 لي كاس؟ ما هي الا شكون؟ دي. علاش؟ لان كنعرفو كتهز 10 ديال الزيكترونات، و10 الا قسمناها على 2 تعطينا 5، لان كل كاس كيهز 2. دونك هنايا شحال عندنا هنا في نيفو انرجيتيك 3. سي تري بيان، انت كتبتي 3. دونك الاسماء ديالهم شي حاجه بسيطه بزاف. نشوف اخر حاجه وهو حيت كيكون عندنا 3. الوغ حيت كيكون عندنا 4 عفوا، نيفو انرجيتيك 4. لا ميم تكنيك، غنحددو اول حاجه ال محصور ما بين اش، محصور ما بين ان موان 1، يعني 3 واش وصفر. مزيان، يعني ال عنده شحال من قيمه؟ عنده 0 ياك، وعنده 1 وعنده 2 وعنده 3. مزيان، غنمشيو لاش؟ نمشيو لام محصوره ما بين اش؟ ما بين 4 و ما بين ال. دونك ام باش نحددوها خاصنا نشوفو ان. يلا ركز معايا، ال الا كانت كتساوي 0 غنجيو لهنا. دونك غنحتاجو، ما فاش كتبان لكم هاد البارتي هادي، دونك نكتبو هنا كتبان سي بيان، نكتبوها هنايا. الوغ في الحاله ديال ال كيساوي 0، ام شحال غتكون محصوره؟ تكون محصوره ما بين 0 و 0، يعني ان ام غتعطينا قيمه وحده 0. مزيان، في الحاله ديال 1 يعني تكون محصوره ما بين 1 وناقص 1، يعني في الحاله ديال ال كتساوي لنا 1 تولي ام كتكون محصوره ما بين ناقص 1 0 و 1. الوغ شكون اللي ورا 1؟ 2 وناقص 2، يعني غتعطينا ام كتساوي لنا ناقص 2 ناقص 1 0 1 2، يعني ال ايكال 2. ال ايكال 3. اخيرا غتكون عندنا 3 وناقص 3. مزيان، يعني شحال غتعطينا ام كتساوي لنا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3. مزيان، يعني شحال من هنا؟ 1 2 يعني 7 لي كاس. الوغ نمحيو اجي دابا نكتبو هادشي اللي قلناه، كتبوه هنا. مزيان، ال شحال عطاتنا في ال؟ عطاتنا 1 0 و 1 و 2 و 3، يعني ال كاين 0 و 1 و 2 و 3. ما عرفتش كيتبان لكم هاد البارتي تحت؟ وي سي تري بيان. الوغ 0 شحال عطانا من ام؟ عطانا 0. 1 شحال عطانا من ام؟ عطانا ناقص 1 0 1. 2 شحال عطانا من ام؟ عطانا ناقص 2 ناقص 1 0 1 2. 3 شحال عطانا من ام؟ عطانا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3. سي تري بيان. غادي نشوفو شحال من ابسيلون يعطينا هنا يعطينا ابسيلون وحده 4 0 0 4 0 0. باش كنمثلوها بان كاس؟ اشنو؟ حيت كتكون عندنا ان كاس كتكون سميتها اس. الوغ شحال غنسميوها؟ 4 اس. لو ماكسيموم ديال الالكترونات اللي كتهز هي 2. راه تقدر تقل من 2، المهم حنا كنهضروا على لو ماكسيموم ديال لي زيليكترون. سي تري بيان. دونك كنهضروا عاوتاني على شحال عنده؟ دونك غتكون عنده 3 لي كاس، بسيلون بسيلون بسيلون. دونك غيكونوا متشابهين في 4 1 4 1 4 1. فاش كيختلفوا؟ في ام غتكون عندهم ناقص 1 هنا 0 و 1. الوغ اشنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا واحد لاكاس. مزيان، مناش كتكون؟ راه هادي راه ماشي هي هادي. علاش؟ لان الاحداثيات متغيرين، هنا 4 وهنا 2 وهنا 2 هنا 2 وهنا 4 وهنا 3. دونك هادو راه كيختلفوا. هذا راه عنده انرجي كبيره على هذا، وهذا هذا راه عنده انرجي كبيره على هذا، وهذا عنده انرجي كبيره على هذا. صافي، لان حنا كنهضروا في النيفو انرجيتيك طلعنا ل4. دونك هاد لي كات خاصك باش انك تسكن هنايا كما قلنا بحال السكنه، واخا نفس البيوت، ولكن بحال قلتي الاماكن مختلفه. هذا قلتي في السونطار، هذا في هذا شويه وحده السونطار، هذا في اماكن شعبيه، ولكن راه نفس البيوت نفس المميزات. ولكن هنا باش تكون هنايا خاص تكون عندك انرجي، باش تكون الكترون باش انك تدخل في هنا خاص تكون يعني انرجي ديالك كبيره بزاف باش تكون هنا، وهنا باش تكون اكسيتيرا. لان كنهضروا هنا في النيفو انرجي 4، راه كبر من 3 و3 كبر من 2 اكسيتيرا. هكا في الدماغ ديالك ديما خاصو يكون خدام.
الوغ نكملو. دونك هادو 3 د لي كاز، حيت كنقولو 3 د لي كاز يعني بي بي. كاشنو غادي نسميوه؟ 4 بي. مزيان. اس و 6 مزيان، حيت يقول لك شكون هو انرجي، رتب لي الانرجي تقول له 2 بي و 6 راه كبيره عليها الانرجي ديال 3 بي و 6. 3 حنا ما نديروش اس، حنا ما نديروش حنا كاع شحال لي ديكترون، وهذا كبر من 3 من 4 بي. صافي. في الانرجي حنا كنهضروا على الانرجي. سي تري بيان، ماشي بحال. الوغ نكملوا. دونك هادشي اللي كاين. نشوفوا دابا بالنسبه للجوج شحال غادي يكون عندنا من اوربيتال. 1 2 3 4 5 5 لي اوربيتال. 1 2 3 4 5. دونك غادي يكونوا متشابهين في 4 2 4 2. دونك 4 2 4 2. دونك هادشي راه 4 2 4 2 4 2. دونك فاش غيختلفوا في هاد لي دوني. دونك غتولي عندنا ناقص 2، هذا ناقص 1. دونك واخا ما كيبانش هادشي، ولكن المهم راه باين داكشي. 1 2 راكم فاهمين. صافي. دونك يعني هذا غادي ياخذ لنا 5 لي كاس. 1 2 3 4 5. مزيان. هاد 5 لي كاس 5 يعني دي أس 10. شنو غادي نسميوه؟ 4 نيفو 4. صافي. مزيان. لا ديرنيير واخر واحد شحال غادي يكون فيه من ايبسيلون؟ غادي يكون شحال من كاز؟ 1 2 3 4 5 6 7، يعني 7 لي كاز. سي تري بيان. دونك بما انه 7 لي كاز يعني غادي يكون عندنا ايبسيلون الاولى، ايبسيلون الجوجه، ايبسيلون الثالثه، الرابعه، الخامسه، السادسه، السابعه. مزيان. فاش غادي يكونوا مشابهين؟ في 4 و 3. 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3. فاش غيكون خفيف هذا يكون عندنا ناقص 3 ناقص 2 ناقص 1 0 1 2 3. شحال من كاز عندنا؟ 7 لي كاز، يعني عطاتينا 7 لي كاز. دونك كتبان لكم هاد البارتي؟ نو. دونك 7 لي كاز هاي. دونك هادي نحاولوا نجيبوها لهنايا. دونك كتعطينا 7 لي كاز. ها 1 ها 2 ها 3 ها 4 5 6 7. 7 لي كاز. الوغ حيت كنقولوا 7 لي كاز يعني باش كنمثلوها ب اف أس 14، يعني لو ماكسيموم ديال الالكترونات هي 14. شنو غنسميو؟ 4 اف. سي تري بيان. دونك هادو هما لي زيلكترونات لو ماكسيموم هي 14. مزيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي هادي مزيان. وحل معايا دماغك في هادي غادي نقول لك دابا، وهي نيميرو 4 نومبر كوانتيك دو سبين كنرمزو لها اس. شكون هو النومبر كوانتيك دو سبين؟ ركز معايا. الالكترون ما جات تكونش واحد الفكره. هاد الالكترون شحال من الكترون كاين 2 الكترونات. 2 الكترونات الشحنه ديالهم سالبه. واش يمكن انهم يجلسوا في نفس الكاز؟ امبوسيبل، لان عندهم شحنه سالبه وكيوقع واحد التنافر بيناتهم. السالب مع السالب ما كيتحاملوش، الموجب مع الموجب ما كيتحاملش. وكي كيديروا باش يبقاو في نفس البيت؟ نفس الحاجه غنشرحها لكم. دونك الالكترون الاول كيكون هكا طالع الفوق، والالكترون كيكون عكس السونس ديالو باش يقدر انه يكون باش انه يقدروا انه يعيشوا في كاز وحده. الوغ غنجي نبدلها لكم بحال هكا. دونك ها هي. دونك واحد الالكترون كيدور في هذا الاتجاه هكا. الالكترون الا كان كيدور في هذا الاتجاه شنو كنسميوه بلس 1 على 2، يعني راه في الاتجاه ديال البلس. والا كان الالكترون جا فين كيمشي؟ في الاتجاه ديال الموان، يعني موان 1 على 2. حيت تسمع موان 1 على 2 يعني اننا كنمثلوه بهذا السهم هذا نازل لتحت. بلس 1 على 2 يعني انه طالع للفوق. سي تري بيان. يعني اش؟ يعني الا جيت هاد لاكاز نعمرها بجوج الكترونات، واحد خاصو يكون طالع، واحد انه خاصو يكون نازل. امبوسيبل يكونوا بجوج طالعين، لانه راه الشحنه ديالهم سالبه ما يتحملوش. دونك هذه هي القضيه ديال النومبر كوانتيك دو سبين. يعني حتى هذا غادي يكون طالع وهذا هابط، طالع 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 هابط هابط هابط. حتى في التعمار هكا كنعمر، وداكشي نشوفو في الحصص الجايه. هذا طالع هابط. ديما اللي طالع هما الاول. كندير هذا الاول وهذا الجا،
عاد كيجيو الالكترونات اللي نازلين في العكس الاتجاه. لا ميم شوز هنا، هذا الاول ديما بقى تعمر بهاد لا تكنيك هكا هكا، وهذا نازل وهذا نازل. واش هاد لاكاز تقدر تهز هاد الالكترونات؟ وي تقدر نحبس هنا، وي تقدر تهزها له، تقدر تهز لي 8 ديال الالكترونات، ولكن ما تقدرش تفوت 10. انا قلت لك لو ماكسيموم ديال الالكترونات تهز، ولكن تقدر تحبس هكا. دونك وهذا نازل وهذا نازل وهذا نازل، هذا طالع عاد هذا نازل، طالع فوق الفوق، عاد كنديرو اللي نازل اللي نازل. واش نشرحوها من بعد في الحصه الجايه. طالع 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 طالع، عاد نازل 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 نازل، طالع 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 الفوق فوق الاتجاه الموجب، وهذا الاتجاه السالب. عفوا ما يمكنش الالكترونات يكون عندهم نفس لو سونس مختلفين ديفيرون. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. الا جيت تحسب لو ماكسيموم ديال لي زيليكترونات اللي عمرنا هنايا ما هي الا نيفو 4، وكنعرفوا ان النيفو 4 نخدموا العلاقه ديال جوج ان او كاري. يعني اش يعني؟ تعطيك 32 الكترون، وي 32 الكترون، يعني 4 او كاري في جوج تعطيك 32 الكترون. الا جينا نحسبوا نلقاو 32 الكترون. انت 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 31 32 الكترون ماكسيموم ديال الالكترونات اللي تقدر تهزو لنا هاد لا كوشكا. سي تري بيان. دونك واش كنحبسو حد اف؟ اغلبيه لي كور كيحبسو حد اف. دونك تقدر جي اكسيتيرا، تقدر انك تمدلو، ما كاينش مشكل. المهم نتوما شوفوا الكور ديالكم، دونك كنلقاو اغلبيه كيحبس حد اف ونفس لا تكنيك. دونك نتلاقاو في الحصه الجايه ان شاء الله ونكملوا الكور ديالنا بالنسبه للاتوميستيك. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان.